السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم معايا البنات. كما تتشوفوا اليوم ان شاء الله معكم واحد الفيديو اللي غزال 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 صراحه، وديال هاد الوقيته. يعني غندير معكم واحد ال glace ساهل واقتصادي وناجح 100%، تيتخدم غير بالماء، ما فيهش لا حليب، لا يعني لا حليب محلى لا حليب سائل لا. المهم بقاو معايا حتى الاخر باش تعرفوا الطريقه. بالنسبة للمقادير كما تشوفوا هما هادو اللي عندي هنا. عندي واحد هاد الكاس هذا، هاد القياس كما تشوفوا، غندير جوج ديال الماء عامرين به، هذا الاول غنعمر الثاني. عندي هنا النشا اللي هي المايزينا، جوج معالق عبرت بهاد المعلقة هذه كبيره. عندي هنا الكاكاو المر كما تشوفوا، عندي 5 المعالق، وعندي كاس ديال السكر سنيده، وعندي واحد شوية ديال ال vanille، يعني اي vanille عندكم نتوما، انا عندي هذا المسحوق. وعندي واحد الكريم هاد crème chantilly هذه واحد الباكيه. يعني بقاو معايا باش تشوفوا الطريقة ديال الخدمة ديالو كيفاش تجي. كما تشوفوا خديت هاد الطنجره هادي، درت هاد الكاس ديال السنيده هو الاول. غناخذ داك الكاكاو غادي نغربلو، تعرفوا الكاكاو فيه داك التكتلات، يعني باش ما يقلقوناش نغربلو هكا على هاد الطريقة. كيف ما تشوفوا انا غربلت هاد الكاكاو، غادي ندير داك النشا، ها هي المايزينا جوج معالق كما قلت لكم، حتى هما كبار على هاد الشكل. وهنا غادي نزيد الماء، هذا الكاس الاولاني، بسم الله، نزيد الكاس الثاني. البنات سمحوا لي، يعني انا سحابني تنصور ما صورتش. هنا درت جوج كيسان ديال الماء، بعد ما درت داك المايزينا، درت 5 المعالق ديال الكاكاو، درت كاس ديال السكر سنيده، وجوج كيسان هكا ديال الماء من الروبيني. هنا غنخلطوه هكا على البارد كما تعرفوا، لاننا غنصاوبوا المهلبيه ولا الكريمة. نخلطوه هكا على البارد في الاول حتى ينسجم معنا الخليط كله يذوب، ومن بعد غادي نحطوه على النار يطيب. كما تشوفوا انا خلطته، دابا غادي نهزو نحطو على النار ديالي، نشعل الغاز يكون متوسط هكا. هنا غادي نحطو مع التحريك المستمر، يعني باش ما يشدش لينا في قاع الطنجره. حركو نشوفو يعني وجد معنا يعني ولا كريمي، عاد نحيدوه. هنا بعد ما خلط غادي نزيد واحد معلقه ديال صغيرة ديال الفاني. هنا كما تتشوفوا انا زدت واحد المعلقة هكا ديال الفاني والى sachet vanille، حنا تنحركو. غادي نحرك هكا حتى يوجد معايا. ها نتوما تشوفوا القوام ديالو بهذا الشكل هذا، هذا هو القوام اللي بغيت. دابا غادي نخليه يبرد حتى يبرد مزيان، وندوزو نكملو المراحل. بقاو معنا حتى الاخر ان شاء الله. هنا خديت الخلاط ديالي، خلاط كهربائي. هنا خديت واحد الكاس كما تتشوفوا، كاس هكا ما بارد، هو بارد كنت حاطاه في الثلاجة، يكون بارد مزيان حتى كاع يبدا يتلج. نصبو هكا، بسم الله. غادي ناخذ هذاك la crème chantilly، يعني كما قلت لكم يعني باكية، يعني راه اللي عنده بالعبار يدير 4 المعالق كبار. نصبو هكا في الخلاط، يعني ما يحتاج لا ركاد لا والو، يعني الخلاط الكهربائي الناس كلهم عندهم. صافي غادي نديرو هنا يتخلط، بسم الله. انا غندور الماكينة باش ما تصدعكمش ونرجع معكم. كما تشوفوا ها هو توقف، يعني ما بقاش على هذا الشكل. بعد ما برد كما تشوفوا، هذا هو القوام ديالو بهذا الشكل، يعني برد شويه. دابا غادي ناخذو وغادي نصبو مع هاد la crème يعني شانتي اللي طحنتها. وهنا نرجع معكم حيت شاده التليفون بيد ما دايراش لي السيبوره. انا ركزت على السيبوره احسن. كما تتشوفوا غنصبو هنا هكا، القوام ديالو كيفاش داير. هكا كريمي، نخلطو على هذا الشكل بعدا في الاول، نعاونو. ان شاء الله تعجبكم هذه الطريقة، زوينة بزاف. يعني نوعوا في les glaces ديالنا وما تيتكلفش بزاف، نبرعوا راسنا ونبرعوا وليداتنا، علاش لا. دابا غادي ننزل عليه هنا بالخلاط شوية. نزيد نعاون شوية باش ميبقاش يتخلط كله. شفتوا اللون ديالو كيفاش فتح، مبقاش غامق كما كان في الاول. صافي بارك عليه. هانتوما تتشوفوا كيفاش القوام ديالو. دابا غادي نصبو معكم في واحد البواطه اللي غندخلها لل congélateur. حيد هذا، انا خديت هاد العلبة هادي خاصة بالفريغو، غادي نصب فيها هاد الخليط ديالي هكا بهذا الشكل. شفتوا القوام ديالو كيفاش تيجي. ان شاء الله بعد ما يجمد غادي نجبدو ونقدمو معاكم. غادي نحطوه في الفريغو على الاقل واحد 6 ساعات. المهم نتوما راه عينيكم ميزانكم على حسب الفريغو ديالكم القوة ديالو كي دايرة. دقت وانا هكا بنين صراحة. صافي دابا هكا باش نبقى شوية داك الفقاعات. صافي نغطيو عليه وندخلوه المجمد ديالنا. انا رجعت معكم بنات كما تتشوفوا بعد ما جمدت الكلاص ديالنا هو على هاد الطريقة. دابا ان شاء الله غادي نقدموه معكم. انا عندي المعلقة ديال الكلاص، نديرها هكا في الماء. بسم الله. رغم انه مازال جامد بزاف، نتوما خصكم ملي تبغيو تقدموه تجبدوه شوية قبل باش يتسلق شوية. جا تبارك الله غزال. قدموه نتوما كيما بغيتو. هذا هو الشكل النهائي ديال ال glace ديالنا، تيجي غزال. زينتو انا ب la crème chantilly ودرت ليه داك الفرومبواز. المهم شوية ديال ال sauce caramel. المهم نتوما على حسب الذوق ديالكم، اما راه تيجي غزال، صدقوني صدقوني، ما غاديش تندموا عليه. يعني شكرا للناس اللي وصلوا معايا لهنا، واللي اول مرة تيشوف la chaîne ديالي، مرحبا والف مرحبا، يتابونا معايا ويدير يبارطاجي مع اهل الاصدقاء ويدير like like، يعني راه تتعاوننا حتى هي بزاف. المهم هذا خديت هذا الكاس هكا صغيور، درتو على شكل cornet، حتى هو تيجي زوين، وزينتو هكا بشوية ديال اللوز. المهم هذه النهاية ديال الفيديو ديالنا، الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.